السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نكمل الفيديو السابق. قبل قليل قمنا بإزالة الشورت من هذا الهاتف، وكان الشورت بهذا المكون. إذا بعد تشغيل الهاتف لم تكن هناك إضاءة في الهاتف، فتحققت من منطقة الإضاءة، وهي هذه المنطقة كما تلاحظون هنا. سبق أن تعاملت مع هذا العطل منذ أن كنت مبتدئ، وقمت بحل هذا المشكل من قبل. إذا سوف نبدأ أولا بالمكثف المسؤول عن الإضاءة، وهو هذا المكثف أولا، بعد ذلك الآي سي، بعد ذلك هذا المكثف. إذا هؤلاء الثلاث مكونات هم المسؤولون عن الإضاءة في هذا النوع من الهواتف. إذا سوف أقوم بتغيير هذه القطعة أولا، وأتحقق، واحتمال أن يكون هناك 70% أن العطل بهذا المكون. سوف أقوم بنزعه، وسوف أحضر أولا مكون آخر. لدي بوردة أخرى هنا معطلة، أقوم بنزع المكونات منها. إذن سوف أقوم أولا بنزع المكثف من البوردة المعطلة وأضعه جانبا. بعد ذلك سوف أحضر البوردة التي سوف أشتغل عليها. سأزيل أولا المكبر الصوت لأنه بلاستيكي قد يصاب بالتلف. إذن سوف نذهب إلى هذه القطعة مباشرة، سوف أريكم من جديد هذه القطعة هنا. نقوم بتعويضها بقطعة أخرى، وإن شاء الله سوف تشتغل الإضاءة في الهاتف. بالنسبة للأشخاص الذين شاهدوا الفيديو السابق يعرفون أن الهاتف قمنا بإزالة الشورت به، ولم يشتغل أو لم تشتغل الإضاءة. إذن الهاتف به عطلين، به عطل الإضاءة وبه عطل الشورت. إذن الآن سوف أنتظر حتى تبرد البوردة، وأقوم بتجربتها. هذا المكثف هو المسؤول عن الإضاءة. إذا كان به عطل سوف نقوم بتغييره فقط، وسوف تعود الإضاءة إلى الهاتف. والهاتف من نوع 7580، هاتف منتشر جدا في المغرب. إذن سوف ننتظر حتى يشتغل الهاتف. فوالا، الهاتف اشتغل والإضاءة عادت إلى الهاتف من جديد كما تلاحظون. الآن سوف نتحقق من المكون الذي قمنا بإزالته قبل قليل، وهو هذه القطعة هنا بجانب آي سي التغطية، هذه القطعة، ونتأكد من التغطية أنها سليمة. إذا كان هناك مشكل بالتغطية سوف أعوض القطعة التي أزلتها في أثناء تصوير فيديو الشورت بهذه القطعة، وستعود التغطية. في حالة عطل في التغطية سوف تعود التغطية إلى العمل من جديد. إذن التغطية هنا كما تلاحظون التغطية سليمة، كما تلاحظون نتورك سليم، بمعنى أن تلك القطعة يمكن الاستغناء عنها. إذن هذا الفيديو قصير جدا، أريناكم فيه به كيف نقوم بإصلاح الإضاءة في هاتف من نوع 7580. إذن شكرا لكم، وسوف نضع هذا الفيديو إن شاء الله غدا في قناتنا في اليوتيوب. ولو لديكم آراء أو احتجتم إلى أي شيء إن شاء الله فقط الصفحة لديكم والتعليقات. إن شاء الله ضعوا كل الأشياء التي تريدون تصويرها، وسوف أقوم بتصوير فيديوهات. كما تلاحظون هنا المكون الذي كان به العطل هنا في هذه المنطقة كان منكسر، ممكن أن ينكسر أثناء إزالة الشورت، لأننا رفعنا الشورت، أو عفوا رفعنا شدة التيار أو الأمبير من 0 إلى 3.5، وهذه شدة قوية جدا. الفولت أو التوتر يكون على مستوى 5 أو 4.7 لا يهم، لكن الأمبير أو الضغط أو شدة التيار أو ضغط التيار هو الذي ممكن أن يتسبب في أعطال أخرى. إذن شكرا لكم على المتابعة، وأتمنى أن تستفيدوا من هذه النصائح ومن هذه الفيديوهات، وننتظر آراءكم في التعليقات سواء على الصفحة مباشرة أو على قناتنا في اليوتيوب. إذن شكرا لكم، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.